صباح الخير، وش راكم الحراير الشاوية الحرار؟ وين راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، صحتكم بخير، اولادكم. جمعة مباركة للجميع، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. انا الحمد لله راني في نعمة. جيت اليوم البنات نطلع لكم في هذا الفيديو، ان شاء الله ثاني تزيدوا تهزوا منه افكار ويعجبكم. انا باش نزرع فيكم هذيك الطاقة الايجابية، هذيك الحيوية والنشاط، هكا باش نكونوا كامل نوقفوا لدارنا، نوقفوا كما تعرفوا لاي حاجة، لطيابنا، للنظافه تاعنا، لانفسنا. كما نعرفوا البنات ما نساوش نصليو كامل على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ثاني نتفكروا ربي، نقراو شوية قران. انا نوض البنات الصباح ديما ندير القران. هذه القناة تاع اسمها المجد، يديروا فيها قرآن، يعني ما شاء الله يديروا فيها كامل الصور. نديرها الصباح وراني نخدم في شغلي ونقصر معاكم. قولوا لي نتوما واش راكم، كانش روتينات، كانش حاجة جديدة، كانش خرجات، كانش طياب. كما تعرفوا انا اليامات هذو راني بعت لكم على الطياب كما تعرفوا، بصح اليوم جيتكم ما تزعبيوش، ما نقولكمش هكا باش تكملوا الفيديو. المهم البنات انا كي نضت الصباح déjà كانت شوي الحالة نظيفة، من ماشي هذيك الفوضى العارمه. تما كان عندي شوية هكا كيما نقولوا تنشيفه خفيفة، كيما ال couloir والكوزينه راني نسيقهم. قبل البنات ما نشف نكون الساعة حاجاكم بالمصلحة، نمسح هذيك ثاني الغبرة هكا باش تجيني النشاف تاعي يقعد لي نظيف وما يتوسخليش. نكنس البنات كلش، ومن بعد الحاجة اللي تتسيق راهي تتسيق، حاشاكم كيما الطوالات والدوش راهم يتسيقوا كل صباح. وثاني الكوزينة وال couloir تعرفوا الداخل والخارج. وثاني الصالون لهنا كيما راكم تشوفوا راهو نظيف، درت له فقط هذيك الصانيبو باش تكون هذيك ريحه النظافة. وحليت كامل الطيق، حليت الباب هكا باش تتهوى شوية الدار، ما تقفلوش بزاف الدار هكا باش surtout اللي عندهم l'humidité وكلش، هكا باش تدخل نسمه نظيفة للدار. على بالي باللي راكم كامل شاطرات، الله يبارك عليكم. ثاني البنات بغيت نجبد واحد الموضوع لهنا البنات، راني سيقت الكوزينة وال couloir، راني نعاود فقط تنشيفه خفيفة ودرت صانيبو. قلت لكم البنات نحب نجبد الموضوع تاع النساء اللي داروا مشاريع في الدار. يعني نحب نقول لكم ما شاء الله راهم كاينين les amis معايا، نشوف الانستغرام، في الفيسبوك، نشوف ثاني لهنا في اليوتيوب، يعني ما شاء الله اللي يعاونوا رواحهم هكا باش ما يمدوش يديهم. كاين اللي تخدم البراج، كاين اللي تخدم الرفيس، كاين اللي دير رفيس الرنه، كاين اللي دير البراج، كاين اللي دير شخشوخه، كاين اللي دير البربوشه. يعني ربي يبارك. انا نتحي لكم تحياتي لكم هكا باش تشغلي روحك بالخدمة تاع الدار، تشغلي روحك بال projet اللي درتيه، وما يكونش عندك هذاك ال vide وتبداي فلانه قالت وفلان قال، هكا العبد يعمر وقته. دوك نرجع لكم البنات الموضوع ونزيدو نقصروا. شوفوا لي البنات هذا الصاكه تحفونه كيما يقولوا التوانسة، اللي عجبتني بزاف بزاف البنات، راهي قاطفه. وشوفوا القاطفة تاعها ما شاء الله، même la finition كلش راني شريتها، ما تقولوش يعني خيطتها ولا. عجبتني البنات بزاف بزاف، surtout هكا في الشتاء نهزها مع doudoune ولا manteau ولا. وخيرت اللون الاسود كيما نقولوا ملك الالوان، عجبني بزاف. راني نعت لكم فقط زعما واش تهز لي. عندي هذا البارفان الصغيرة ديما نهزها معايا، وعندي البنات هذيك كيما نقولوا حنا ال porte-monnaie ولا اللي فيه الصرف، déodorant تاعي اللي ما نستغناش عليها، تخلي فيك ريحه النظافة هكا حاشاكم كي نعرقوا ولا. ثاني عطيت لكم مثال تقدري تلوحي فيها قرعه تاع الماء، يعني تهز حوايج ما شاء الله. ثاني للبنات اللي يديروا هكا les cours ولا تقدروا تهزوا فيها، كيما لهنا مثلا البنات عندي commande راح نوصلها، راح نلوح فيها ونهزها يعني بكل سهولة. عجبتني البنات بزاف، بغيت نشاركها معاكم. ولا للنساء اللي يقرا ولا. ما علباليش انايا يقراو في محو الامية ولا اللي يخدموا هكا دير فيها غداها. كاين اللي ما ياكلوش من برا، تدي فيها غداها، تدي فيها الماء تاعها، تدي مثلا طرموس صغيرة تاع القهوة ولا تاي. شوفوا البنات، ولقيت les couleurs كامل، شريتها من الحانوت البنات تاع 10,000. لقيت فيها في البيج، في ال marron، لقيت فيها في ال noir، لقيت فيها في ال grenat. انا عجبني البنات هذا اللون، جبتها معكم، بغيت نشاركها. ثاني البنات هذا المحل تاع المكسرات اللي رحت عنده ثاني، ما نشري عليه، جاب حوايج ما شاء الله. هذا البنات اللي هزيته في يدي يقولوا له اللوز البرازيلي. كي قلت له الواش مليح، قال لي مليح بزاف اللي يعانيو من الغدة، قال لي ياكلوا حبه ولا زوز في النهار، قال لي ولازم ما يكثروش منه parce que فيه بزاف تاع les vitamines. وذقت منه البنات، شتي فيه واحد الطعمه هكا شغل فيه الزيوت وفيه يعني طعمته مليحة ما شاء الله. تقدري هكا تشري قيس 20 ولا، surtout اللي مرض بالغده ربي يشفيهم ان شاء الله. ومازال البنات دوك نزيد نبحث في جوجل ولا ونزيد نعطيكم يعني معلومات هكا باش تستفادوا للنساء ولا اللي راهم مرض بالغده، نحاول نفيدكم وعلاه لا. ثاني البنات انا هذا راهو فتح ما عندوش بزاف، normalement راني نعتولكم الخطرة اللي فاتت في les vidéos اللي فاتوا. يبيع البنات مكسرات يعني جديدة ما شاء الله، وثاني حسن الاستقبال والمعاملة، يخدموا فيها زوز دراري يعني ما شاء الله. انا ني مالفه نشري عليه. وين جا البنات في طريق الولاية، كي تجي رايحة للولاية الطريق هذيك طول راكي تلقايه ثم. يعني حوايجو يخدم البنات حتى les box، اللي تحب دير box لصاحبتها ولا في عيد ميلاد ولا لدارهم، ولا حابة تدخل هكا عند دار، حابة تدي هكا حاجة مليحة، يديرلك حلويات، يديرلك مكسرات، تسمى انتيا واش تخيري. وثاني les prix راهو في متناول الجميع، وتدي قيسك قيس دراهمك، تسمى عندك قيس 50 تدي، عندك قيس 70 تدي، انتيا وصواردك. كما راكم تشوفوا البنات اليوم النهار تاع محجوبة، mais انا ماشي انا اللي درتها يما ربي يحفظها ان شاء الله، وراهي تدعي لكم كامل بالخير. ديما نقولها تما نقرا لها تعاليقكم، تقول لي يعني ما شاء الله، يعني كي تقول لي عباد ما يعرفوكش ويدعيو لك هكا، تقول لي يعني والله قلوبهم ملاح وصافيين. نقولها هذه، تقول لي بنتي هذه، تسمى راني نقرا تعاليق و même temps يما راهي تسمع، تقول لي يعني عباد كي يدعيو لك هكا بالخير. انا ثاني اليوم الجمعة ندعي لهم كامل بالخير، اللي مريض ربي يشفيه، واللي ما عندهاش الذرية ربي يرزقها، واللي ماهيش متزوجة ان شاء الله ربي يجيب لها القسم، واللي ما عندهاش سكنه ولا حابة تعمر دارها. المهم اللي في قلبه حاجة ان شاء الله تتحقق. كما راكم تشوفوا البنات يما راهي دير في المحجوبه، وانا راني نصور معاكم ونطيبوا. وكما تعرفوا المحجوبه سخونة وحاره تتكل من الطاجين. راني ندير لكم غير الحوايج تسمى التقاليد تاعنا تاع الجزائر. يعني المحجوبه normalement في جهة الشرق كامل يديروها سوق هراس، باتنا، خنشله، يعني كامل يديروها. surtout البنات كي يكون هكا بالجمعة ولا كي تكون هذيك الملمه تاع خواتاتي ولا نديروها بزاف، وحده تعجن وحده دير la sauce، وحده طيب وناكلو. المهم البنات البنه تاع المحجوبه كي تكون في هذيك الملمه. نرجع لكم البنات للموضوع. قلت لكم للنساء اللي داروا مشاريع في حياتهم، يديروا les gâteaux، يديروا يعني كاين اللي تغسل الصحف، كاين اللي تخدم الحافات، يعني والله برافو ليكم. اللي تعاون راجلها، كما تعرفوا كلش راهو غالي، surtout اللي عندها اولادها يقراو، ولا اللي عندها مريض في الدار، ولا اللي كاريه، ولا يعني والله ربي ان شاء الله يكون معاكم وربي يعينكم. انا نتمنى لكم غير الخير، واللي عندها حاجة في قلبها ولا اللي عندها المشروع هذا نحب نقول كملي فيه، ربي ان شاء الله مش راح يخيبك كامل. كيما نقولوا اللقمة تاع الحلال صح صعيبة،. Mais كي تجيبي هذوك صواردها تحسيهم وعندهم، يعني كيما نقولوا حنايا يقضيو لك، ماشي كيما تجيبي مثلا مليون ما نعرف منين، ماشي كيما تجيبي 200,000، يعني صح بذراعك وتحسي بالتعب تاعك. ان شاء الله يكونوا في ميزان حسناتكم. كما راكم تشوفوا البنات، اليوم درت لكم قاعدة عرب يا اختي، خطينا من البريستيج وهذوك كيما نقولوا les couleurs هذيك اللي راهم عاميين بيهم وكلش. جبت لهنا البنات البريق تاع التاي، لهنا قال لي بابا ديري لنا شوية تاي، درت البريق تاع التاي، فرشت لهنا البنات في الارض. انا ديما نقعد لهنا نكونيكتي لهنا، نقعد لهنا، وبغيت نشارك معاكم. لهنا جبت كلش simple كما راكم تشوفوا، كيسان simple. وهذا البنات التاي الاحمر ديما راني نشاركه معاكم. عفوا، يعني قاعدة عرب، قاعدة اللي يحبوها بزاف الأمهات، يحبوها الكبارات. درت البنات التاي، درت فيه تيزانة وشوية تاع نعناع، وكما راكم تشوفوا ما نساوش القارص اللي يدير فيه بنة ولا أروع. هذا البنات التاي الأحمر كنت ديما نشاركهم معاكم بزاف البنات بنين. أنا déjà راني كاس مورا كاس. إن شاء الله البنات يكون عجبكم la vidéo. سلام.